التعليقات والميزات الموجودة في البرمجة. اليوم سوف نتعلم ذلك. نحن لدينا هنا أزرار. هذا الزر يقوم بعد التعليقات الموجودة. نحن لدينا 4 تعليقات، وهذا الزر يقوم بتحديد التعليقات الموجودة. والزر الآخر، الزر الثالث، يقوم بإظهار التعليقات وإخفاء التعليقات. أما الزر الأخير يقوم بصناعة جدول يظهر فيه مكان وجود التعليق والخلية التي كانت تحتوي على التعليق ونص التعليق نفسه ماذا كان مسجل. فإذا البرمجة التي سوف نتعلمها اليوم هي كيف نعرف عدد التعليقات. لنرى البرمجة الموجودة. البرمجة الأولى هي عدد التعليقات. نحن نستطيع أن نقول في البرمجة المتغير نعطيه رقم 0 ونصنع فورم، نصنع حلقة تبحث عن كل الخلايا المستخدمة في هذه الورقة، وعند وجود أي خطأ تتجاهل هذه الخطأ، وتقول المتغير الثاني يأخذ الخلية التي فيها تعليق نص التعليق التي موجود في الخلية. فإذا في هذه الحالة عندما يبحث يقول إذا الخطأ كان يساوي 0، أي بما معناه لا يوجد ولا خطأ، بهذه الحالة التعليقات، هذا المتغير الذي أعطيناه رقم 0، التعليقات أو هذا المتغير يأخذ رقم -1، وبهذه الحالة عن next والفول يكون يشمل جميع التعليقات الموجودة في ورقة العمل أو الخلايا المستخدمة. والإف الأخرى تقول إذا كان التعليق 0 أو هذه الخلية أخذت رقم 0 بما معناه أنه لا يوجد ولا تعليق، تظهر هذه الرسالة تقول لا يوجد ولا تعليق. وإذا كان يوجد التعليق لا يساوي 0 أكبر من 0، فإذا تظهر رسالة تقول أننا لدينا 4 تعليقات، وانتهينا من الزر الأول. أما الزر الثاني هو تحديد التعليقات. إنه سطر واحد يقوم بعملية أنه select، يحدد بكل الخلايا، يحدد فقط التعليقات. أما الزر الثالث وهو زر شبيه للأون أوف، يقول إذا كان الابليكيشن الخاص بالتعليقات يأخذ الخاصية الفلانية، إذن أعطيه الخاصية العكس، وإذا لم يكن يأخذ الخاصية الإظهار أو الإخفاء أعطيه خاصية الإظهار. فإذا في هذه الحالة الإف لها إذا تحققت أعطيه العكس، وإذا لم تتحقق أرجعه إلى العكس. إنها خاصيتين on و off، وهي تتخاطب مع الإف. أما الزر الأخير وهو الزر الذي يأخذ البيانات ويحفظ مكانها، إنها موجودة بالبي 4 وتحتوي على 132، والنص الذي مكتوب هو هذا النص. فإذا سوف نعالج هذه الخطوة. أن المتغير نعطيه رقم 0، ونبدأ بالحلقة مشابه لما سبق. نبدأ بالحلقة لكي نبحث عن كل الخلايا المستخدمة ونتجاهل الأخطاء، ونعطي للمتغير X أن الخلايا نريد الخلايا التي فيها التعليقات، وعندما يكون الأخطاء 0 فإذا نزيد لهذا المتغير رقم 1 بما معناه أنه يوجد تعليق. وإذا لم يكن هذا المتغير أخذ رقم، إذا بقي 0 فإذا لا يوجد أي تعليق في هذه الخلية وتنتهي البرمجة. أما إذا لم يكن يساوي 0 ننتقل إلى الجو تو 0. الجو تو 0 هي برمجة موجودة في آخر
البرنامج، أي أنها تنهي البرمجة إذا كان يوجد خطأ. فإذا نحن الآن يوجد متغير نعطيه أنك أنت الملف ورقة العمل التي نعمل عليه، والمتغير نسميه all sheets إنه الورقة التي نصنع منها البرمجة. وبهذه الحالة نقول application sheet يساوي 1. فإذا إنها 1 نطلب الآن إضافة ورقة جديدة لكي يتم ترحيل البيانات من الورقة القديمة إلى الورقة الجديدة. وبهذه الحالة الويندوز 1 اوبشن نعطيه اسم ونضيف له اسم الشيت، كما أننا نضيف له التعليقات، ونقول أن السطر الأول من الورقة الجديدة، نلاحظ الآن السطر الأول من الورقة الجديدة يوضع فيه هذا النص، والسطر الثاني بنفس المكان، العمود الثاني والعمود الثالث. في هذه الحالة نحن أسسنا العناوين، وتبدأ الآن بنعطيه بولد، خاصية البولد نحدد من 1 إلى 3 مع من أول ل1 3 نعطيه البولد يساوي true. وبهذا تبدأ الحلقة الآن لتبحث عن جميع التعليقات الموجودة لكي تدرج في الورقة الجديدة. بهذه الحالة يوجد تخاطب الآن بكل التعليقات الموجودة، والإكس تساوي والإيرور تساوي 0. فإذا السطر يساوي سطر زائد 1 لكي ننتقل إلى سطر جديد ونسجل. ونقول أن الخلية التي سطرها 2 من العمود الأول تساوي ماذا تساوي؟ تساوي عنوان الخلية التي تم وجود فيها تعليق. فإذا إنها تدرج ب4 ب8 لأنها أوجدت فيه التعليق. أما الخلية التي هي بنفس السطر لكن مع عمود ثاني أعطيني ما هو قيمة الخلية، ماذا كان مكتوب فيها. فإذا يعطى ماذا كان مكتوب فيها. أما العمود الثالث الخلية أعطيني نص التعليق الذي كان موجود فيه. في هذه الحالة انتهينا من عملية الفور وأدرجنا جميع التعليقات في هذه الورقة. ونقول أن عمود B يجب أن تكون أوتوماتيكيا لكي تأخذ مساحة أكبر، والعمود C نعطيه مجال أن عرضه 34 ونعطيه الأوتوفيلتر. شكرا لمتابعتكم. برنامج سهل فيه ميزات جديدة، أننا بدأنا نتحكم بالتعليقات وندرجها بجدول ونظهرها ونخفيها ونعرف عددها. جميع هذه الأمور مفيدة ومهمة لنا لكي نتحكم بما يصنعه المستخدم أو نزيد له ميزات موجودة في ملفه. نلتقي غدا في برمجة جديدة إن شاء الله.